شحال الصيغه. رجعنا لكم مشاهدينا الكرام ومازلنا متواصلين معكم في حصه ستار ديزاد، وفي هذه الفقره هي فقره حكايتي مع نجم نجوم الجزائر ياسين تيغر. ياسين تيغر رانا في فقره حكايتي، هي مجرد حكايه افتراضيه من خيالنا فيها لي شونسو تاع ياسين تيغر. شاك فوا نلقاو شونسو هتهزلنا مقطع من احدى اغاني ياسين تيغر. حكايه ياسين تبدا بياسين حكايته مشوقه ومثيره للاهتمام، وقال لي شخصيا ارواح يا الحبيب. فوالا مرحبا بك بليكيب خويا الدار. تعيش خويا. ارواح يا الحبيب علاش عليا صغيب يا اخي ما درناش العيب مرة ولي ليا كيفك انت يا نصيب انت دوايا انت طبيب بلا بيك انا غريب عايشك عمري ولي ليا. ياسين بدا يحكي لي وقال لي نحكي لك حكايتي. كنت عايش في حياتي عادي جدا حتى خرجت لي من حيث لا ادري. ما كاش هايله وحلوه تقول عليها حبه سكر. حبه سكر ذابت القهوه كي نتفكر بات نتلوى معيشه مره بيك حلوه شدرتي لي كويتي قلبي يا العدوة. ياسين وهاد الطفله بدات حكايتهم تتطور وتعرفوا على بعضهم بيان وحبوا بعضهم. راح يطلقني وراح ندخلوا في مشكل. بعد مده من الزمن تبدلت عليه هذيك الطفله ورجعت ما تهزش عليه تليفون وقال لها لا لا ميساج خدعتني كي عندها كوراج. لا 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 هي تزوجت وانا اللي اخبر دارت الدار وانا اللي اخبر جابت سوام وانا اللي اخبر. ربي اني كل واحد ان شاء الله في حياته. نعم. كانت ما تعيش وما تسقسيش وتوسوس ياسين وبدا يبحث ويعرف على اسباب هذا الغموض وهذا المشكل، وقال راح اللي كان يبغيني راح ونساني راح وحدي خلاني طول الغيبة ما ولا ليا. الحمد لله مع الوقت عرفها وقال لها خداعة كشفك ربي. ايوي يا خداعة يا كشفك ربي تصغر بي ما عندكش جرام حنانة ما عندكش جرام حنانة موراك كاين ألوف ترغبني وعيني تشوف يا تخسري ونربح انا يا تخسري ونربح انا. فريد كراميتي. نعم. اتصل ياسين او اتصلوا به عفوا وقالوا له راه تسوفري مع خطيبها الجديد. قال لهم هي خيرت هكا طيحها ربي وزهرها في اللي بكيها. تحكي لي على همها لقاتني حنين على همها. زهرها في اللي بكيها يا غير انا اللي حنين فيها زهرها في اللي بكيها انا اللي حنين فيها. ياسين ما حبش يرد عليهم وقال لهم صاي، قال لهم باسكو هي كانت نيتها كانت مغشوشه. يا التليفون طفى وهي ماشي موالفه رد على الناس كامل انا. نعم. واي وي هذه اغنيه صايفيه وانا نحب الصايفيه تعرف. نعم. واي حسبتك ليا دومي ليا واي ولو بديتيني واي نكويكيا في دراعيا واي غيسي بيا تشيعيا. ويا البلوندا. من هو البلوندا من نكويكيا حتى لا. نعم. بلوندا خدمنا مع بيبي خونا تحيه بيبي. يا بلوندا حبك زاد عليا غير شوفي مرة واحدة فيا غيابك والله أثر فيا يا ولي ليا. ياسين كان رومانسي بزاف وقال لبلوندا قال على جالك نكوي كيا خليها مرة ايش اللي صاني غادتني هذيك العيطة
اللي يا زوالي. ويا ساقي المبروم. صاق مبروم يقول لا تخلص بها عليها خليتها الاخرى. نعم مازال. صاق المبروم وغرامه ما يدوم، صاق المبروم وغرامه ما يدوم، صاق المبروم وغرامه ما يدوم. جيبوا لي الغوميه يا ليلات نجوم. نعم. ياسين وقال لي يا المريش. يا المريش بالاستخبار ولا ندخلوا فيها كيما ديالك؟ تحب. يا مجروح مجروح يا مجروح رمزي خويا وحالي مرة حسيت يا حسيت بقلبي طاب ولا ديت وحدة برانية. يا المريش قعدت لي في الديابيش، قالت لي زين وما يجيش، مرحبا باللي جانية. وحيوا لي لا فيدا. لا فيدا ما حبوش يخلصوا لي شونسون. هذه هي الاخيره. خسرتيني كنت معك ليزوم، راخات بيالي كلي راني النوم، درت حسابي عشرتنا غادي يدوم، يا درا عشقي ورا مردوم. شكرا جزيلا ياسين. مشاهدي الكرام كان معكم الامير ياسين في هذه الفقره، فقره حكايتي. لا كان معكم رمزي خويا، مرحبا بكم، راكم في داركم. كان معكم الانسان الضعيف ياسين تيغر وخاوتي اللي راهو هنا رجال خفاء. نعم ياسين شكرا مره اخرى. مازلنا متواصلين معكم مشاهدي الكرام، ما تزابيوش ما تبدلوش، بقاو معنا جنقل ونعود.